نادي الزمالك هيجي. ولد يا عثمان، ايه يا انت بتشرب سجاير؟ تعبيط ولا مجنون ايه يا؟ فين ده؟ امال ايه الدخان اللي طالع من بوجك دي؟ ده فين ده؟ تعبيط يابا. خلاص ايه اللي انا فيه دي؟ السيجاره دي غريبه. قوم من هنا انا ابوك لابو الجابر. مش عارف انا الواد ده بوظ لي دماغي. امشي من هنا يلعن ابوك. الو، ايه يا حبيبتي؟ ده انا مستنيكي تحت البيت. ايه؟ مستنيكي تحت باب البيت بتعمل ايه اهو. يا استاذ؟ لا انت بتعمل ايه هنا؟ وانت مالك انت؟ ايه اللي انا مالي دي؟ عايز ايه يعني؟ بعيد عن العربيه لو سمحت. يا عم خش ده يا عم. انت بتزقني؟ يا عم امشي يا عم من هنا يا عم انت. خلاص خلص الهواء. خلاص. ايه يا حبيبتي؟ ده انت عندكم بواب رخم بارد قوي. واقف على العربيه بيقول لي انت اللي وقفك على العربيه. اه لا خالص على فكره. امشي. يا سلام، ما شفتكش انا كده بقى. في ايه يا عم؟ انت تبع مين انت؟ تبع ايه؟ انا تبع الميكانيكي اللي هنا. انا ميكانيكي دي. وجدي يا عم. مين؟ وجدي. اوعى ايدك وجدي. بس، انا ميكانيكي. اسكت خالص. ايه اللي انت بتقول؟ يا عم استنى. وجدي مين؟ اوعى بس ايدك. تداني فيك. سيب ده الصليب. اوعى تداني فيك. طب بص. بتاع الشغل ولا بتاع السينما؟ تعال هنا خد. رايح فين؟ مش رايح. هي سايبانا ولا مش ايه؟ رايح يا عم. وجدي تعالى اساله. وجدي مين دي؟ تعالى اساله. هنا على ابوك لابد امشي من هنا. انت بتجيب اديني حنان من اللي انا بتحسه بقالي زمان. اديني حنان من اللي انا بتشايفه مقعلي زمان. انت لا انا فنان بس ياخدولي بس. يا نهار ابوي اسود عليه وانا بموت.